شلون ننزل درجة الحرارة ب5 دقائق؟ ثلاث سموذيات باردة وتنعش القلب. تعالوا خلينا نحضرهن بأسهل طريقة بدون مقدمات، ويلا نبلش. النوع الأول موز ونستله. نحتاج موز مجمد وننزله بالخلاط، تقريبا كوب حليب، كوب ثلج، سيروب نستله، او اذا ما متوفر عندكم تقدرون تنزلون نستله number 1. هسه نخلط. بهالبساطة كمل اول نوع. النوع الثاني، وهذا اكثر نوع قريب على قلوب العراقيين، نحتاج بطيخ وننزله بالخلاط، كيس ثلج، نص كوب مي، ربع كوب حليب مكثف او شكر. النوع الثالث، عندي هاي مجموعة فواكه مجمدة، توت والكثير من الفواكه الاستوائية، ننزلهم بالخلاط، انزل عليهم نص كوب حليب، كوب ثلج، والله الوانهم حلوة، وهم نخلط. شلون ننزل حرارة الصيف ب5 دقائق؟ كل شيء يبرد الا المطبخ، بس يم سبلتي من كينج هوم مطبخي صار بارد. على هاي الاجواء البارده هسه صار لي هسه اتفنن لكم بالطبخ. رهيب، اطيب ثلاث سموذيات باردة بمطبخي البارد. انتعاش الصيف. وايد سالتوني عن مطبخ بي سبلت؟ اكيد.